بتعميم الدعم وانكماش الموارد المالية للدولة والسلوك الغير العقلاني والطبيعة غير إنتاجية لمختلف العوامل الاقتصادية، أضحى بالفعل من الضروري إصلاح الدعم بطريقة تدريجية وأحسن استهدافا. وبحكم الضغوط الواقعة على توازنات الاقتصاد الكلي والمالي، وأمام تفاقم أعباء التحويلات الاجتماعية على ميزانية الدولة، تسعى الحكومة إلى تجسيد إصلاح سياسة الدعم مع المحافظة في نفس الوقت على التوازنات الاجتماعية والقدرة الشرائية، وذلك من خلال وضع آلية مسبقة لاستهداف الدفع عن طريق التعويض المالي للأسر التي قد تنخفض قدرتها الشرائية بفعل التخفيض التدريجي لهذه التحويلات.